اطبخ مع ديدو. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اليوم ان شاء الله نديرو ان شاء الله غاتو سيك، قهوه الضياف اللي يكونوا جايين على غفله بوركوا با. حندير لكم اون بات سهله اللي نديرو بها ان شاء الله 3 موديل ان شاء الله. بون عندي البيض. شوفوا كل نديرو يسمى الكيله تاع البيض، هي اللي تبع كاع حاجات اخرى تتبعها، كيما نقولوا كيله بكيله. عندي كيله تاع بيض، تحبوها كبيره تحبوها صغيره كيما تحبوا. عندي كيله تاع زيت، عندي كيله ناقصه تاع سكر خاطر راح نستعمل كونفيتور حلوة الترك يسمى ناقصه تاع سكر. عندي نقولوا واحد 4 كويير تاع كاكاو. عندي زوج مغارف تاع نوا كوكو. عندي زوج لا لوفور. عندي حلوة الترك. عندي لافاني. عندي كونفيتور بيان سور. وعندي فرينة على حساب ما تسلم لاباط. هذا ما كان. وعندي حندير ان بو شويه زاز دو سيترون مبشور تاع الليمون باش يعطيني بنه، هو يمشي مليح مع لافاني. فوالا دوك نبداو ان شاء الله نخلطوهم. بون نديرو البيض تاعنا. نديرو السكر تاعنا ونديرو لا نوا كوكو تاعنا. فوالا نحركوهم غير بلو فروي ولا تحبوا بيدكم كيما تحبوا. فوالا راني درت انا لو زاز دو سيترون. فوالا نديرو الزيت تاعنا. نديرو شويه فرينه. فوالا باش يولي الميلونج كيما الموسكوتشو. فوالا دوك واش ندير لي دو ساشي تاع لا لوفور باسكو راني درت شويه فرينه. فوالا نخلطهم ومن بعد نحيو بتيت كونتيتي باش حبيت ندير بها الكروكي كيما يقولوا ماربغي. فوالا دوكا هادي نحيت اون كونتيتي باش ندير لها الكاكاو. هادي دوك نكمل نلمها. فوالا تجي باتا كروكي كيما يقولوا تاع كروكي طابع حلوة الطابع. فوالا دوكا انا نحي لو فوي نكمل بيدي ومن بعد نوريكم كاش. هاي ليك لا بروميير بات، هاي ليك خلطتها. شوفوا خليها طريه شابه. فوالا دوكا نجيب تاع الكاكاو. هاي ديك تاع الكاكاو نحيت اون بتيت كونتيتي. فوالا دوك ندير لها الكاكاو باش تولي كيما هذيك لا ميم كونسيستونس، ما ديروهاش يابسه. فوالا ندير 2 كويير ونشوف. فوالا وفي لاباط هذيك البيضه كنت درت لافاني نزيد شويه هنايا. فوالا ونخلطها تولي هذيك لا ميم بات. ومن بعد اون فا ديفيزي اون 3 اون 3 نديرو 2 بات قد وحده شويه صغيره. ومن بعد نوري لكم علاه. فوالا هامليك حليت 2 بات. شوفوا رقاق باسكو فيها لا لوفور وراح ندير هاي تسمى دوبلي. هذا تاع الكروكي بين حبينا نديروه فارسي اون ميم طون ماربغي كيما نقولوا لو شوكولا فاني. فوالا هذه تاع الشوكولا كنت خلطتها. هاي ليك حليتها هنا ثاني رقيقه. فوالا نخلوها دركا حتى نخدموا في هذوما. هادو واش نديروا لهم؟ نفرشوا الكونفيتور تاعنا في وحده بيان سور، كونفيتور اللي تحبوا. فوالا حنا نستعملوا بزاف المشماش بيان سور. فوالا وما تنساوش بلي الكاكاو اللي درتو راح ينقص هذيك الحلاوه ونقصنا السكر صافي يجي مليح. فوالا
نزيدو شويه. فوالا. دوك واش ندير فوقها؟ ندير حلوه الترك، وامنوني بلي بنينه باسكو درتها ودرتها ودرتها. فوالا. فوالا. ندير حلوه الترك ماشي بزاف، شويه كيما نقولوا سوبودغي، غير هكا سوبودغي ولا بارسومي ولا كيما تحبوا. فوالا. فوالا. هادي تولي كي طيب تولي تتعلق بنينه، تعطي بنه جديده للكروكي تاعنا. فوالا. واش نديرو؟ هاد لا ميم بات اللي حليناها كيما هادي نحطوها من الفوق. فوالا. وراكم تشوفوا بلي رقاق. اون فا جوستي ونحطوها عليها هكا. فوالا. هكا سيو عبزوها هكا باش تدخل تلصق مع اختها. فوالا. فوالا. نحوها غير بشويه بشويه. فوالا. باسكو راهي فريمون رقيقه وطريه. فوالا. نحوها ونزيدو نحطو فوقها هذه تاع الشوكولا. فوالا. فوالا. هاي ليك. دوك واش نديرو؟ ندو فوقها هذه تاع الشوكولا. فوالا. ونحطوها فوقها منا. فوالا. يسمى غلقنا على الكونفيتور والحلوة الترك بدو كولور تاع بلا ميم كولور تاع فاني. فوالا. ودركا حطينا عليهم تاع الكاكاو. فوالا. لازم تسعفوا برك باسكو لا بات فريمون طريه وشابه. فوالا. دوك واش نديرو؟ دوكا نقلبوا هذا نعاودو نردوه على البابي. راكو تشوفوا تحبوا ديروا الكاكاو الداخل، تحبوا ديروه برا كيما تحبوا. فوالا. انا جو بريفير ندير الكاكاو من برا. فوالا. فوالا. ونقلبهم هكا. هاي ليك. هام ليك. دوك نبداو ندورو فيه كيما ندورو غولي. هاو ليك. فوالا. زيرو هاد الاولاني. فوالا. يفو اجوستي كل ما تدورو اجوستيو باش يجي شباب. فوالا. فوالا. ومن بعد اون ديرني حبيتو تعاونوا بالفرينه عاونوا ما يهمش. فوالا. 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 لصقوه كاع منا، هذا يجي لتحت بيان سور. فوالا. هاوليك. واش نديرو؟ دوك نحلو. انا حبيت كيما نقولوا نطولو شويه نرقو. فوالا. ومن بعد نديروه في ان بلا ونديروه يطيب بيان سور من الفوق بلا ما ديروا له لا دوغور. تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش باسكو هو ديجا راه كاكاو. الا حبيتوا ديروا له شويه تاع سكر سكرو. فوالا. وتحبوا ديروا له البيض ديروا له كيما تحبوا سي فاكولتاتيف. فوالا. دوك حنا نخلوه نديروه يطيب. تحبوا تاني كيما نقولوا بيان سور الا حبيتوا تخبشوه بالفرشيطه ديروا له لا دوغور، ما حبيتوش ديروا له غير سكر غو وخلوه. فوالا. دوك ندخلوه يطيب وندورو لا دوزيام لو دوزيام موديل. ان جون دوف. فوالا. طيبوا كيما طيبوا الكروكي كاطو ساك طابع كيما تحبوا. فوالا. هو اصلا كروكي. فوالا. ديروا سكرو باش تجي هذيك شويه من الفوق يولي كاراميليزي يذوب يكون كروكون. فوالا. هذا مكان. فوالا. هذا سي الدوزيام موديل. فوالا.
خذوا سنيوه، ديروا لها بابي سولفيريزي، درت له شويه زيت انا باسكو هاد لاباط تاع كروكي شويه تلصق ماشي كيما تاع لي صابلي، فوالا باش ما يكونش عندكم دو موفيز سوربريز. فوالا حلوا لاباط ديروها رقيقه، ما تنساوش بلي فيها لا لوفور. راح نديرو دو كوش، فوالا حلوها رقيقه. واش ديروا؟ فرشوا لها الكونفيتور وزيدوا لها، راح ندير لها كاوكاو محمص شباب، هاوليك مليح مليح بيان دوغي وما كسرتوش، راه مقسوم غير على زوج كيما هو ينحل. اللي تحب ديرو كونكاسي ديروه. فوالا نزيد شويه لاباط هنا، فوالا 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 زيد لها تاني شويه هنا وهنا. فوالا دير لها كونفيتور، تحبوا ديروا كونفيتور تلونوه بالغوز لونوه على هلاله. فوالا دايوغ كيما يقولوا تعرفوني بلي انا نخدم على الامبروفيز. فوالا راح نديرلو، راح نلونو اون روج. فوالا انايا نحب نخدم خدمتي، نحب نخدم كيما يقولوا، قلت لكم مادامني راني نخدم مادام يجوا الافكار. فوالا فوالا نفرغ نمشيه كاع وندير له الكاوكاو. فوالا هايديك انا بديت نسكرفت. شوفوا لاباط هي تكون شويه طريه، نتوما باش ديروها من الفوق زعما كيما الكرامبل، باش تكرفتوها من الفوق فوتوها بشويه فرينه. فوالا هذا مكان وبلا غاب بيان سور. ها فوالا وتعمروا. فوالا فوالا هاوليك لو دوزيام غاتو تاعنا. فوالا دخلوه يطيب ودوك نزيدو نديرو لو تروازيام. هذاك يطيب اقسموه دي كارو دي ريكتونغ كيما تحبوا، يسمى مربعات ولا كي المقروطه كيما نقولوا. فوالا هاوليك لا تروازيام لو تروازيام موديل بلوتو، حاجه سهله خفيفه ظريفه. فوالا وديروا في بالكم باللي يكبروا. فوالا نزيد ندورها شويه. فوالا هذا مكان ديروها هكا. فوالا هادي ونديروا لها سكر رو، تحبوا السكر نورمال ديروا. فوالا نديروا له شويه بيض نحطوه في السكر ونعاودو نرفدوهم. فوالا سي دي بتي غاتو سيك. فوالا بور شونجي وتكونوا عندكم اون ميم بات درتو 3 موديل. فوالا فوالا نديرو البيض تاعنا، تحبوا ما ديروش البيض ما ديروش، نديرو السكر تاعنا ونحطوهم. فوالا هاوليك هنا ولينا الكاطو تاعنا كملناهم لي 3 موديل. هامليك تاع لاباط تاع كروكي ولا طابع كيما تحبوا. فوالا هادو شوفوا كاش درناهم، تقدروا كي تقسموهم ديروهم شويه تحمروهم لي كوتي. فوالا من الفوق درت لهم شويه برك تاع كونفيتور و لي زاموندي فيلي، تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش. فوالا هامليك بيان سور تخلوه كيما نقولوا تقسموه كي يكون تياد ماشي سخون وماشي بارد. فوالا هذا الموديل. فوالا بسكر غرو من الفوق.
فوالا هذا اللي بالكاوكاو وفيه من الفوق اللي فيه تاع كرامبل. فوالا هذا هو الكاطو سيك تاعنا، تقدروا ديروه طول لي جور. فوالا ديروه ميم تحطوه للضياف بوركوا با. فوالا تدوه معاكم البحر. هذه هي ان شاء الله، نتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفه. وما تنساوش اللي تحب تدخل في لاباج تاعي سور فيسبوك غاتو ديدو سور كوموند. فوالا تشترك ان شاء الله في القناه، تضغط على زر الجرس ان شاء الله باش يلحقكم ان شاء الله غير جديد. ما تنساوش تدعموني بجيم كومونتير بوركوا با. الى الملتقى ان شاء الله، سلام.